جراحي وماذا تكون الجراح؟ أليست جراحي هدايا القدر؟ أليست جراحي هدايا القدر؟ إذا ما ارتضيت يطير الجناح، يكحل بالنور عين القمر. لك الحمد في الليل حتى الصباح، لك الحمد في الصبح حتى السحر، لك الحمد في الصبح حتى السحر. جراحي وما لي جراح سوى ذنوبي، فكيف أداوي الذنوب؟ ذنوبي فكيف أداوي الذنوب؟